مزمور لداود الملك. الرب راعي فلا يعوزني شيء، في مراع خضر يربضني، إلى مياه الراحة يوردني، يرد نفسي، يهديني إلى سبل البر من أجل اسمه. أيضا إذا سرت في وادي ظل الموت لا أخاف شرا، لأنك أنت معي، عصاك وعكازك هما يعزيانني. ترتب قدامي مائدة تجاه مضايقي، فسحت بدون رأسي كأس ريا. إنما خير ورحمة يتبعانني كل أيام حياتي، وأسكن في بيت الرب إلى مدى الأيام. آمين. آمين. إيش أحلى آيات بتحبها في هذا المزمور؟ نحن في هذا المزمور نرى أننا لن نترك لوحدنا، الرب معنا، الرب هو الراعي، الرب هو الذي يهدي، والرب معنا في كل ظروف حياتنا. فنشكر الرب لأننا ليس لوحدنا ولكن الرب معنا. آمين. آمين.